السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. النهاردة معانا درس جديد وفكرة جديدة. النهاردة يا جماعة درس جميل، هنعمل ديكور 3D بأدوات بسيطة. بداية ده الجدار اللي احنا معانا نشتغل عليه، اللزق اللي احنا عاملينه ده هو الجدار بتاعنا. تمام، هنبدأ من بداية الجدار كده، هنبدأ نقيس 30 سنتي. تمام، المسطرة اللي معايا دي 30 سنتي بالظبط، 30 سنتي اخد علامة. هبدأ من 30 سنتي اللي انا قستها اقيس 30 سنتي تاني وهكذا. بعد طبعا ما لزقنا الجنب بتاعنا، طلع عندنا مربعات 30 سم متساويه، مربعات متساويه 30 سم باستخدام السبراي. انا معايا سبراي احمر، ممكن تشتغل باي سبراي حسب الرغبه. همشي على اللزق بتاعي رشه خفيفه كده بالسبراي. طبعا ده يا جماعه مربع 10 سم في 10 سم، مربع كرتون انا عملته. تمام، هثبت المربع بتاعي في الزاويه بتاعه المربع الكبير اللي هو 30 في 30، وبالقلم ابدا اعلم من الناحيه دي. تمام، من الناحيه دي. تمام، هيطلع معايا شكل المربع ده. هبدا اعمل المربع ده في كل المربعات بتاعتي اللي هي مربعات كبيره 30 في 30. الخطوه اللي جايه يا جماعه، بعد ما عملنا المربع صغير في كل المربعات، باستخدام المسطره هوصل راس المربع دي. تمام، بالزاويه اللي هناك دي باستخدام القلم بالطريقه دي. هعمل كده مع كل المربعات بتاعتي. مع القلم اللي انا شغال بيه ده قلم ماركر بيرمننت يعني دائم، الحبر بتاعه دائم مش بيتمسح من على الحيطه. في اقلام تانية اقلام السبوره مش هتنفع. القلم ده زي ما حضراتكم شايفين، مجرد ما بتكتب بيه خلاص كده بيثبت زيه زي اي دهان. الخطوه اللي جايه يا جماعه، انا معايا هنا لون كحلي. تمام، ممكن تشتغل باي الوان حضرتك عايزها، المهم المربع بتاعنا ده يكون لونه غامق. دي النقطه اللي احنا عايزين نوصل لها. هبدا الون باللون الكحلي المربع بتاعي باستخدام فرشه صغيره زي ما حضراتكم شايفين. لو مش هتعرف تستخدم الفرشه، ممكن تلزق لزق حوالين المربع الصغير بتاعك وتشيله بعد ما تخلص. لو مش هتعرف تستخدم الفرشه يعني. هنلون كل المربعات باللون الكحلي بنفس الطريقه.
طبعا يا جماعه بعد ما لون المربعات بتاعتنا باللون الكحلي زي ما حضراتكم شايفين، طبعا انت ممكن ده وجه وجهين ثلاث اوجه حسب ما تستر معاك، ما يبقاش فيه اي عيوب فيها. الخطوه اللي جايه هندهن المساحه دي كده بلون ازرق فاتح، لكن قبل ما ندهنها هنبدا نلزقها باللزق كده على الخط اللي احنا عملناه. طبعا اللزق يا جماعه يسهل معانا حكايه الدهان. تمام، نلزق هنا وهنا بالشكل ده، هنلزق كل الاشكال بتاعتنا ونرجع نكمل مع حضراتكم ان شاء الله. بعد ما لزقنا يا جماعه المساحه بتاعتنا بشكل كامل، هنبدا ندهن المساحه دي باللون الازرق الفاتح اللي هتشوفوا حاطكم ده، اللون الازرق الفاتح ده. تمام، هندهن كامل المساحه اللي احنا لزقناها بنفس اللون. طبعا يا جماعه بعد ما خلصنا الدهان بتاعنا اللون الازرق الفاتح التركوز الفاتح بشكل كامل، هرجع ادهن من بدايه المربع اللي انا دهنته، هدهن وجه تاني علشان الشكل النهائي يكون معانا احسن. طبعا احنا بندهن وجه وجهين ثلاثه حسب ما الجدار بتاعنا بيتطلب، حسب ما الشكل بتاعنا بيكون كويس يعني. بعد ما دهنا اللون الازرق واللون تركواز الفاتح ده بشكل كامل وجهين لغايه لما الدهان بتاعنا بقى كويس، هنبدا نشيل اللزق بتاعنا ونشوف الشكل النهائي للديكور اللي احنا عملناه. يا جماعه شكل النهائي زي ما حضراتكم شايفين شكل 3 دي جميل. ممكن يا جماعه لو عايز تعمل الشكل ده في اوضه النوم هتخلي مثلا اللون بتاعتك نبيتي واحمر فاتح على حسب المكان اللي انت هتعمل فيه الديكور، يتعمل في اي مكان. كده يكون شرح حضراتكم درس جديد وفكره جديده. لو عجبكم الدرس يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك، لو ما اشتركتوش في القناه تشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس، ونشوف حضراتكم على خير ان شاء الله في دروس قادمه وافكار قادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.